السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده ان شاء الله هاخدكم جولة كده سريعة في سوق الخميس في المطرية. هنشوف حاجات المدارس، الشنط، الكشاكيل، اي حاجة بقى تخص المدارس. تعالوا كده اخدكم جولة سريعة. اقول لكم بس الاول احنا فين. انا في ميدان المطرية، انا كده تحت الكوبري، وده كده الجامع بتاع ميدان المطرية. لو انت جايه من المترو هتنزلي محطه الحلميه وهتاخدي توك توك وهيوصلك لحد الميدان. ده كده اقرب محطه مترو لسوق الخميس. تعالي بقى نشوف، ناخد جوله كده سريعه. هنا كده كانت الشنط، شنط المدرسه. الشنطه الحمراء اللي انا كنت ماسكاها ديت بتاعه الحضانات ب170 جنيه. والشنطه ديت ب200 جنيه، تنفع طبعا مدارس ابتدائي اعدادي، جميلة جدا وبتتغسل، بتتحط في الغسالة.
بصوا بصراحة هي جميلة جدا ومشيتها حلوة وكمان عملية. بصوا كمان في منها بناتي اللي هي شنط الحضانة، وفي منها أولادي وأشكال زي ما انت عايزة. والشنطة بقى اللي على الأرض اللي هي اللبني والموف ب200 جنيه. هو عنده تشكيلة حلوة جدا وعنده شنط كتير جدا في الشويلة اللي جنبه ديت. بس أنا كنت بصراحة يعني رايحة آخر النهار. وعايزة اقول لكم ان الاسعار دي مش سعر نهائي، في اسعار تانية لما تيجي تروحي تشتري طبعا بتفاصلي معاه. الشنط ديت كانت ب200 جنيه، برضو جميلة جدا وشكلها حلو اوي. بس هو شايفين شكلها جميل جدا، عنده تشكيلة بصراحة كبيرة، يعني اختاري بقى اللي انت عايزاه. وبالنسبة للسعر انا قلتلك ان السعر فيه كلام تاني. والشنطة السودا ديت اللي هي الريبوك ديت كانت سعرها 250 جنيه. هو عنده بقى تشكيلات كتير. شوفي بقى الشنطة اللي انتي محتاجاها وهو يمشي يختلف معاكي في السعر. تعالوا بقى نشوف تمن الأقلام ديت كام. أي قلم، أي قلم من ديت يعني على بعضها كده 3 4. في كيس فيه 3 وفي كيس فيه 4 الأقلام الجاف ديت. آه أي حاجة ب10 جنيه. اي كيس من على الترابيزه ديت اي كيس ب10 جنيه. بتاع الاقلام دوت والكشاكيل بعد بتاع بعد بتاع الشنط على طول. تمام، في مكانه عند الجامع، جنب الجامع على طول. ده الكيس الصغير من الاقلام اللي هي الملونه ديت اللي هي الفسفور ديت. الكيس الصغير كان ب15 جنيه، والاقلام دي كلها الكذا قلم دولت اللي هي يعني الكيسة الكبيرة دي كان ب25 جنيه. بصوا ما شاء الله فيها قلمة كتير قوي. والقلمة ديت كانت ب25 جنيه. هنا بقى القلم الكوريكت، القلم الكبير كان ب10 جنيه، والصغير كان ب5 جنيه. والقلمة ديت برضو جميلة جدا. وكانت بتاع دوت ب25 جنيه القلمة. وديت بقى القلمة الرصاص ب10 جنيه. في كيس برضو قلتلكوا فيه 3، في كيس فيه 4، بيبقى على حسب النوع، على حسب النوع القلم اللي موجود في قلب الكيس. السكة الكبيرة ديت كانت ب5 جنيه. ودي كانت ب10 جنيه، 3 بريات و3 استيكة. وديت الاستيكة ديت اللي هو زي الاستيكة الكبيرة ام 5، بس دولت التلاتة ب10. دي بقى القلمة الألوان، الصغيرة كانت ب15 والكبيرة ب25. بيبقى فرق طبعا عدد الأقلام، الأقلام بتاعت الألوان بيبقى طبعا العدد. المعلمة كانت ب50 جنيه بالآلة الحاسبة. تمام. وديت كانت برية كده ب10 جنيه، وفيها كده من الناحية التانية بتحطي كده صابون وزي لعبة كده وتعملي بيها اللي هي الفقاقيع بتاعة الصابون دي. تمام يا بنات. اي وده شكلها. وديت الأشكال الهندسية كانت ب15 جنيه.
زي ما انتم شايفين كده. ايه، ودي كده المعلمة اللي انا بقولك عليها اللي هي بالحاسبة، ودي كده الوانها كانت ب50 جنيه. طبعا انتوا عارفين الحاجات دي اسعارها في المكتبة عالية جدا، وبالذات المعلمة ديت. دستة الكشاكيل كانت ب45 جنيه، ودستة برضو الكراسات كانت ب45 جنيه. بس بصراحة كانوا حلوين جدا. دستة الكشاكيل بتكون 10 والكراسات بتكون 20. ده كشكول السلك يا بنات كان ب35 جنيه 100 ورقة. بصي، هو عنده كل حاجة تخص المدارس جميلة جدا. ودي كراسة رسم صغيرة ب7.5. والمعلمة الحمراء اللي هي كانت على الترابيزة دي كانت ب15 جنيه المعلمة. تعالوا بقى نشوف الشنط ديت، جميلة جدا وعملية جدا والله، وشكلها شيك قوي. الشنطة من ديت كانت ب320 جنيه يا بنات. طبعا الشنط ديت في منها اشكال كتير جدا والوان. بصراحة عملية وشكلها حلو، وبتتغسل في الغسالة بصراحة خامة. وطبعا لما جينا برضو اتكلمنا عليك في سعر تاني بصراحة، يعني انتي مش بتاخدي من بق البيع كده وخلاص بتشتري، لا انتي طبعا انتي وشطارتك في الفصال. الاكتيفيا دي يا بنات كانت ب180 جنيه. الشنط دي كانت ب180 جنيه. ديت كانت ب220. فرق خامة. يا بنات دي ب120 جنيه، واللي قبلها كانت ب180. ولما جينا سألنا ايه الفرق وحسينا ان مفيش فرق كتير، قالك فرق خامة. تعالوا بقى نشوف شنط الحضانات. الشنط هنا ارخص من الفرشة الاولى. الشنطة هنا ب130 جنيه بتاعت الحضانة. بصوا في اشكال كتير بقى، اختار اللي انت عايزاه وبراحتك. بيبقى عنده طبعا الشويرة اللي ورا دي فيها الشكل اللي انت عايزاه. طبعا في بناتي كمان اهوت للحضانة شكلها حلو اوي البامبا. تعالوا بقى نشوف شنط الدروس والجامعات. بص السودا دي جميلة جدا والبني. كانت الشنطة من دولت ب180 جنيه. بس عايزة اقول لكم يا بنات، كشكل كمواشة يعني قماشة وشكل وكل حاجة كانت جميلة جدا والله العظيم. بصوا في شكل تاني، يعني في كذا شكل على على الترابيزة. تمام. عنده كمان شنط خروج حلوة اوي بصراحة، وعنده شنط هاي ويست سعرها حلو جدا. بصوا الشنطة دي جميلة جدا، وكان سعرها 100 جنيه. وفي منها اللون التاني هو اللي هو الهافون. واللي قاعد ورا دوت اللي هو لابس اخضر هو صاحب الفرشة يا بنات. في منها الاسود والهافون، في الوان بقى زي ما انت عايزة، وفي الاحمر. في الوان كتير اوي يا بنات. بصوا بقى الهاي ويست دي بقى اللي كانت تحفة.
ووتر بروف، وكانت والله العظيم غالية جدا جدا بره. كانت عنده هو ب65 جنيه. وعنده شنط كمان اللي هي هوريها لكم دلوقتي اهي ديت ب35 جنيه. سعرها حلو جدا على شقة، يعني الاشكال بتاعتها سعرها حلو جدا. بصوا مفيش شنطة ب35، بصوا شكلها عامل ازاي وجميلة جدا، ب35 جنيه. ودي برضو هاي ويست برضو ب35. وفي بقى اللي هي الجوتشي ديت جميلة جدا، وكانت ب150 جنيه. بصوا شكلها شيك قوي، وكمان حجمها ما شاء الله كبير. يعني لو انت بقى ام بقى وبدل ما تشيلي شنط كتير، تاخد معاكي غيارات النونو بتاعك وتبقى حلوة جدا. ولو سفر برضو ممكن تاخد معاكي برضو، يعني حاجات فيها برضو للسفر. دي كده بقى الاشكال اللي عنده. ودي برضو اهيت ب100 جنيه برضو الشكل دوت. ووريتكم ان انا الهاي ويست برضو اللي هي ب65 جميلة جدا، وخامتها حلوة. دي الحمرا كانت ب100 جنيه برضو زي السودا والهافون. وديت هاي ويست ب35 جنيه. تعالوا بقى نخش برضو على الأقلام. هنا أي قلم رصاص كمان عنده الأربعة كان الليمة ب10. الجاف. بصوا الليمة الرصاص كانت عنده جميلة جدا وخامتها حلوة أوي يا بنات والله العظيم، والأربعة ب10 جنيه. تعالوا بقى نشوف الليمة الجاف. كانت 3 ب10. وماركتهم حلوة، اللي هي روتو بقى بأنواعها زي ما انتم شايفين كده. اي 3 اقلام، اي 3 ب10 من الأقلام الجاف، من الأقلام الجاف ديت زي ما انتم شايفين كده. تعالوا بقى نخش كمان على الاستيكة. ال3 ب10، والكبير عنده هنا بقى ب7.5. الفرشة ديت بتاعت شاب اسمه اسلام. كويس جدا بصراحة، واسعاره حلوة وحاجته حلوة. دوت اسلام يا بنات اللي بقولكوا عليه كويس قوي بصراحة. البريات اللي هي الاشكال ديت يا بنات كانت ب7.5. بصوا اي شكل من البرية ديت ب7.5، اشكالها جميلة جدا وحلوة اوي. والبريات اللي هي العادية ديت ب2.5. ب2 وب2.5 يا بنات، في منهم ب2 وب2.5. الاستيكة ب2.5 القطعة، والتلاتة ب5. والأقلام الرصاص ديت ماركتها أعلى شوية، فكان ال3 ب10 جنيه. يعني كانت ماركتهم أعلى أو أنضف شوية من التانيين. والله برضو ال4 ب10 مش وحشين، كانوا حلوين جدا. هنا بقى المعلمة كانت ب15 جنيه، وعايزة اقولكوا والله العظيم حلوة قوي. بصوا المعلم دي ب15 جنيه يا بنات، وحياة ربنا عايزة اقولكوا اشكالها جميلة وخامة حلوة قوي. بصوا دي البناتي في صبيوني وفي بناتي من الاشكال. عنده اشكال كتير بقى، يعني فاهماني. الكرتونة اللي ورا دي كانت كلها اشكال. وفيها سوستتين كده وحلوة قوي بصراحة. المسطرة ديت ب5 جنيه الخضرة ديت. والمسطرة اللي هي الشفافة دي ب3.5. تعالوا بقى نشوف الكشاكيل السلك عنده. 100 ورقة ب35 جنيه. بصوا جميلة جدا واشكالها حلوة اوي.
عنده الكشكول دوت 60 ورقة ب25 جنيه، وفي منه 100 ورقة ب35 جنيه. ده كده 100 يا بنات ب35. تعالوا بقى نشوف دستة الكشاكيل عنده بكام. دي يا بنات الكشاكيل اللي هي اللوكس. الدستة عنده كانت عاملة 65 جنيه، وعنده برضو الشعبي 10 كشاكيل يا بنات. تمام. الدست في الكشاكيل بتبقى 10، في الكراسات بتبقى 20. وعنده كمان دستة الكشاكيل الشعبي تمنها 45 جنيه، والكراسات برضو 45 جنيه. هنا يا بنات بقى لما الكوليكتور كان الكبير ب10 جنيه والصغير ب5. هنا الألوان بقى يا بنات كانت العلبة الكبيرة ب12 ونص، والصغيرة ب7 ونص، وجميلة جدا. هنا كمان التيكت فيها 4 ورقات، يعني الورقة فيها 10، يعني 40 تيكت. كان 40 تيكت ب10 جنيه. 40 تيكت يا بنات ب10 جنيه. في اللي هو اللزق دوت اللي هو البريد لزق ب7 ونص. هنا بقى الألوان الجاف الكبيرة اللي انتوا شايفينها ديت فيها كذا قلم ب25 جنيه، 8 ألوان. دوت القلم دوت ب7 ونص. قلم رصاص ديزني. والقلم اللي هو الجل برضو آم، برضو ب7 ونص، اللي هو دوت. ده القلم رصاص اللي هو اللي هو السنون يا بنات ب7 ونص. تعالوا بقى نشوف الجلاد. بصي هو عنده كل حاجة، كل حاجة للمدارس هتلاقيها عنده برضو الجلاد دوت يا بنات. الكيسة فيها 10 جلادات، كان ب12 ونص. الكيسة فيها 10 ب12 ونص، وعنده أشكال كتير جدا. هوريك اهو أشكال تانية. وده كده هو شكل تاني. هو عنده كتير، يعني انت تيجي وتنقي اللي انت عايزاه. الكيسة قلتلكوا فيها 10 ب12 ونص. والجلاد بتاعه حلو جدا، اشكال عليها ديزني. اشكال جميلة جدا والوان حلوة اوي. بصراحة فرشة اسلام ديت حلوة وعليها حاجات كتير، وعنده حاجات جميلة اوي بصراحة للمدارس، واسعاره حلوة ومتعودة. يعني بتمنى يا بنات كده ان انتوا تروحوا له وتجيبوا من عنده، بصراحة يستاهل والله. بصوا القلمة الجاف دي كلها زي ما قلتلكوا التلاتة ب10. اي قلمة من اللي انتي قدامك دي كلها، اي قلمة من القلمة الجاف دي التلاتة ب10 حلوة جدا. والقلمة رصاص دي قلتلكوا برضو الأربعة ب10، وفي التلاتة ب10. والاستيكة برضو قلتلكم التلاتة ب10. ودي برية ب2 ونص، والعادية ب2 جنيه، والأشكال الديزني ب7 ونص. عنده كل حاجة بصراحة على الفرشة. تعالوا بقى اخدكم على حاجة عجبتني جدا في السوق. بصراحة ما كنتش عايزة اصور، كنت عايزة اخليها فيديو تاني يعني. بس قلت اخليها يعني في فيديو حاجة المدارس. عايزة اقول لكم الفرشة دي بتاعت بنت اسمها كنزي. بصوا شباشب تحفة تحفة. وده كده مكانها، انا صورت لكم مكانها بالظبط وهي قاعدة فين. اي شبشب عندها ب50 جنيه.
متخيلين شبشب خفيف جدا شكل حاجة شياكة قوي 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 فوق ما تتخيلوا، ب50 جنيه. بصوا الشكل دوت، وفي الشكل التاني دوت برضو اللي انا بوريهولكوا دوت، جميل قوي يا بنات. بصوا عامل ازاي، عايزه اقول لكم والله العظيم خفيف ريشه، والاشكال تحفه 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 عندها والله العظيم. يعني بصوا مش تمن الشبشب خالص، والله العظيم اي شبشب يعجبك من على الفرشه ب50 جنيه. بصوا كمان الشكل ده حلو اوي، ولونه لون المنت، وده كمان برضو حلو اوي وهادي كده يعني رايق. بصوا عندها اشكال كتير جدا، ومن كل شكل في منه الوان، يعني الشكل اللي يعجبك هتلاقي الوانه. هي البت عسولة اوي اسمها كنزي، عسولة كده بصراحة. بصوا يا بنات برضو الشبشب ده ب50 جنيه، وبيتعمل صندل، بيبقى شبشب وصندل ينفع بقى المصايف، خروجات، نزولة، اي حاجة بصراحة جميل جدا جدا جدا. وخفيف والله الشباشب والصندل دوت خفيف قوي. عندها اشكال كتير وعندها شغل كتير قوي حلو. بصوا ده برضو لون تاني من الشكل دوت بتاع الصندل، وفي لون ده كمان يعني الاسود والبيج دوت والنبيتي دوت حلو اوي برضو. عايزه اقول لكم شغلها جميل جدا، يعني حاجتها حلوه قوي، الحاجه اللي هي حطاها عرضها جميله والله العظيم. بصوا يا بنات، بصوا حد يقول ان الشبشب ده ب50 جنيه، والله العظيم ب50 جنيه. بصوا عامل ازاي، بصوا الشكل ده برضو عجبني اوي ولونه حلو جدا، اللون بتاعه جميل قوي اللي هو اللون النبيتي يعني حلو قوي. ولون المنت برضو بصراحة عجبني على الفرشة جامد. اول اول ما صورت كده يعني عندها، اول حاجة كان عجباني بصراحة اللي هو المنت، وهيعجبني برضو حاجة كويسة جدا وعجبتني اوي، اوريها لكم دلوقتي. بصوا ده برضو كمان شكل تاني. طبعا يا بنات انا قلتلكوا السعر واحد، اي حاجة على الفرشة ب50 جنيه، 50 جنيه ب50 جنيه. تمام. او ده لون تاني من نفس الشكل اللي انا وريتهولكوا. وده كمان شكل جميل اوي اللي هو بالصبابع، لو الناس ما بتحبش الشبشب دوت، في ناس بتحب الشباشب ام صباع، برضو عندها والوان واشكال وزي ما انت عايزه. بصي بصي القمر ده، شايفه جميل جدا. بصي يا بنات عاجبني اوي برضو. انا صورت لكم مكانها، بنت عسولة جدا بصراحة، وتستاهل والله العظيم ان انتوا تشتروا من عندها. فعلا الحاجة تستاهل والله والله اكتر من كده بكتير. عندها برضو التايجر دوت ب50 جنيه. في منه الوان برضو اسود بني افون، عندها منه الوان كتير. بصوا برضو يا بنات الشكل اللي كنت بوريهولكوا ده برضو دوت جميل جدا. استنى اوريكوا. دوت برضو كل دوت اشكال التايجر، وفي منه الوان، يعني خدي بالك في فرق طبعا بين الشكل واللون، في فرق. بصوا انا عايزه اقول لكم الحاجات دي كلها خفيفه جدا، والله العظيم بتمسكيها في ايدك خفيفه قوي. وعندها دولت برضو كمان ب50 جنيه. في ناس بتحب اوي الشباشب اللي هي بتبقى ديت،
عندها بصي الكراتين اللي بره كلها شباشب من البيضه اللي زي اللي في الارض دي، بس اشكال بقى والوان. جميل قوي برضو الهافون في اسود دوت حلو قوي. وادي منه البينك كمان اهوت. بقولكوا على الكراتين بره عندها حاجات حلوه قوي تعجبكم. والاسود ده بقى كان باين مش عارفه ب60 او ب65 اللي هو الرجالي. بس برضو حاجه جميله جدا، وفي المحلات والله العظيم السعر اعلى من كده بكتير. مش عارفه بصراحه ب60 او ب65. تمام. انما ليه الحريمي والبناتي اي شبشب ب50 جنيه. عندها حاجات كتير جدا وحاجتها حلوه اوي. متنسونيش بقى في اللايك والاشتراك وتعليق كده. اكتبوا لي كده كومنت حلو. بصوا برضو الشبشب الجميل دوت عجبني اوي برضو الاسود دوت. ينفع خروجه ينفع اي حاجه. جميل اوي كان ب50 جنيه بصراحه برضو. استنوني في جوله جديده واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.